حسن روحي ردت فيها لما رجعنا البيت تاني. عارفة يا زينب، كان عندك حق. فهي بالظبط. فين الحب أحلى حاجة في الدنيا؟ طبعا هو في أحلى من الحب واللمة. على فكرة يا رتال، أنا طول الوقت عندي حق. بطلي بقى التناكة اللي أنت عايشة لي فيها دي. هي السهوكة بتاعتك أنت وجوزك دي تتسمى حب أصلا؟ طب وأنت عاجبك النشفان اللي أنت فيه أنت والمحروس بتاعك؟ يا بنتي بلاش اسم محروس بقى دلوقتي، عمتك لما بتسمع اسمه بتتكلم. عارفين يا بنات كان نفسي في إيه؟ كان نفسي لو ماما كانت معانا موجودة في اللحظة دي كان زمانها هتفرح قوي. انا كمان والله كان نفسي، بس انا عايزه اقول لك حاجه، انت وهي من هنا ورايح مفيش نكد. انا بقول لك انت وهي كفايه قوي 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 اللي احنا شفناه. معاكي حق. طب بقول لكم ايه، عايزه اخد رايكم في حاجه. اعمل الفرح هنا ولا في البلد؟ ايه بلد؟ بلد مين؟ امسكي امسكي امسكي. بلد ايه؟ هاتي. بلد ايه؟ رجعت كلامك، رجعت خلاص. كل ده انا نفسه والوالده محتاجه غذاء. نفسه وغذاء ما قلناش حاجه، بس مش بطه ووزه وفروج. لا وانت دافع حاجه من جيبك، انت هتطلع تجيبهم من السطح ونذبحهم وناكلهم. يا شمس يا حياتي. حياتك؟ لا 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 وقف عندك، انا ما احبش الكلام المايع ده. تحب اقول لك ايه يا حضره العمده؟ خلص كلامك من الاخر كده، عايز اطلع ارد على الواد. الواد هو ده بقى اللي انا عايز اكلمك فيه يا شمس. حبيبي يا شمس، احنا ربنا رزقنا والحمد لله بعيل اهو زي القمر ما شاء الله. ما ينفعش بقى تبقى علاقتنا وحشه كده، قاعدين بنخبط في بعض ونشتم بعض طول الوقت. لازم نحسن علاقتنا شويه. يعني اقول لك يا شموسه تقولي لي يا توحه، الواد يطلع كده يلاقي ابوه وامه كده معايشينه في جو صحي لذيذ كده، حياته بقى فله. ماشي، ان كان على توحه يا توحه. بقول لك ايه يا توحه، قول يا شموسه. انا عايزه مغاد. فينك يمه؟ كنت تطلع دلوقتي تقعدي معايا وانا خارجه من المستشفى وتشوف طلباتي. وانا ايه، كيس جوافه؟ ما انا معاكي من ساعتها يا بنتي، ده انا حتى ما لحقتش اغير هدومي. مش القصدي يا فتحي، انا قصدي على اخواتي، ما سالوش عني. اخواتك هو ده بس اللي يهمك؟ ايوه هو ده اللي يهمني. يلا قوم اعمل اللي قلت لك عليه. ماشي. بقول لك ايه، روح للست نفوسة قول لها تفصل لي كوافير من سن شهر لتلاتة، ومن تلاتة لستة، ومن ستة لتسعة. كوافير؟ هو لسه في حد في الزمن ده بيستعمل كوافير؟ انا بستعمل الكوافير، ومش هلبس ابني الحاجات اللي اسمها البامبرز دي والحاجات تجيب له تسلخات والتهابات. صحيح، بامبرز الحاجات الوحشة دي فعلا ما ينفعش. بقول لك ايه، انا نفسي اكل كسكسي، بتعرف تعمله؟ أصلا مش قادرة أقف في المطبخ. ارحمني يا رب. بس على جيدك ورجليدك. سامحوني. المسامح ربنا هو اللي قادر على كل شيء. احنا مفيش حاجه في قلبنا من ناحيتك يا ناديه، بالعكس انت اللي لازم تسامحينا. انا دوست عليكي قوي، نسيت انك امانه عندنا. لما سبتي بيت ابوكي ودخلتي البيت الكبير كان لازم تشوفي الهنا كله، كان لازم ناخدك في حضننا ونحبك. لكن احنا دوسنا عليكي، عملنا سد بيننا وبينك. انت مش لوحدك اللي غلطانه يا ناديه، لا انت اللي لازم تسامحينا. اكتر واحده كنت بحبها في بنات عمتي انت يا رتال. أنا وإنتي اتظلمنا نادية، أكتر اتنين اتظلموا، محدش حس بينا ولا فهم اللي جوانا.
بس انا فاهماك وحاسه بيه، واكتر واحده حاسه بيه اللي جواكي. حسيت بيه ناديه لما ابويا مات، كنت ساعتها عايزه اهد الدنيا كلها. كان عندي استعداد لو عرفت مين هو اولع في الدنيا واطفيه بالحياه. كانش في عقل ساعتها. زين انتي اكتر واحده كنت برتاح في الكلام معاها، ولسه بحب اسمع كلامك. حافظي على حياتك وحبيها، بصي على الحلو اللي فيها، تعمليش زي. عارفه يا زينب، وانا قاعده لوحدي هنا اول ما الليل يجي كل اللي حصل في حياتي يمر قدام عيني، اقول انا ليه عملت في روحك ده؟ ايه اللي خلاني اخسر حياتي ودنيتي؟ ايه اللي خلاني ما اشوفش نعمه ربنا عليا؟ ما كنتش بشوف غير العفش وبس. نادية انا اسفه يا نادية. على ايه؟ سامحيني لو انا غلطت في حقك. انتي ما عملتيش حاجه، انا اللي عملت كل حاجه. كل اللي حصل لي في حياتي انا بس السبب فيه. اوعي تلومي نفسك ولا تحسي بالذنب. حبي حياتك وحافظي عليها. خلوا بالكم من بعض، حافظوا على بعض، وابقوا ابقوا افتكروني. ها افتكروني وترحموا علي، اكبروا لي الفتح. والله.